دابا انت بغيتي المغاربة يقولوا سبحان اخنوش، سبحان اخنوش اللي سقى الارض، سبحان اخنوش اللي نزل علينا الشتاء، ياك؟ ها هادشي اللي بغيتي انت المغاربة يديروا. قلتي لقيتيها ناشفة، ودابا انت غادي تخرج من الحكومة وغتخليها مسقيه. والله ما كتمرقوا بالله. كيفاش لقيتيها ناشفة وانت ملي غتخرج من الحكومة خليتيها مسقيه؟ زعما شكون انت؟ الله سبحانه وتعالى هو اللي كيسقي الارض وكيسقي البهائم، الله هو اللي كينزل الشتاء. اما انت ما عندك ما تعطي، انت نشفتي جيوب المواطنين من الاخر. شتي انت اخنوش ولا حكومتك نشفتي جيوب المواطنين، وراه ما خاصكش تخرج غير هكاك، ما خاصكمش تمشيو غير هكاك. عفا الله عما سلف خلاها بن كيران. خاصكم تحاسبوا، رابط المسؤولية بالمحاسبه، خاصك تحاسب انت وكاع اعضاء الحكومة، لانكم انتم نشفتوا جيوب المواطنين. ماشي كانت ناشفة، ماشي كانت، بالعكس شي قبل منكم، قبل كاع من بن كيران كانت شوية مفوهه الامور، كانت شوية. اما انتم نشفتوها نيت، كحطوها علينا، خليتو بنادم ما بقاش كاع كيتعشى، كاين اللي ولا كياكل مرة واحدة في النهار بسبب هاد النشوفيه ديال الجيب. بنادم كان كيفطر كيتغدى كيدير كاسكروط كيتعشى وكان مفوه وكيتقهوى داكشي. بنادم دابا راه ما بقاش كياكل، الشبعه ما بقاتش، الكرش ما بقاتش كتشبع. بنادم ولا كيفكر شنو غياكل، واش غدا غيلقى ما ياكل ولا ما يلقاش. وتجي دابا انت تقول لي لقيناها ناشفة وحكا حنا غاديين من الحكومة وخليناها مسقيه ودا. الله ينشف لباباكم الكلاوي كاملين.